صباح الخير على حضراتكم مرة تانية. أهلا بيكم معانا تاني فقرة من فقراتنا النهاردة في يوم جديد، فقرة ثابتة بتميز دايما يوم الخميس، وهي فقرة باك تو نيتشر أو العودة إلى الطبيعة. بنحاول كل مرة نقدم فيها لحضراتكم معلومات كتيرة مهمة مفيدة من خلال وجود ضيفتنا اللي بتنورنا كل أسبوع، دكتورة أماني الشريف، أستاذ بكلية صيدلة جامعة الأزهر. دكتور أماني صباح الفل. صباح الخير. أهلا وسهلا بحضرتك. أهلا وسهلا. النهاردة هنتكلم عن نبات جديد وذكر في القرآن الكريم وفوائده كمان كتيرة جدا. هنعرف معلومات كتير من خلال تشريف حضرتك لينا. القتة يا دكتور. تمام. صباح الفل على كل المشاهدين. واحنا بنقول ان دلوقتي احنا اخترنا النهارده القتة لان هي موجوده بكثره في الفتره دي، الموسم بتاعها بالظبط. والقتة لما ذكرت في الايه 61 في سوره البقره، بعض الناس افتكروا ان هي من الطعام اللي احنا مش المفروض ناكله. لما بني اسرائيل قالوا احنا عايزين، مش هنقدر يعني نعيش على طعام واحد، احنا عايزين يعني اخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وفومها وثومها وقثائها وبصلها وعدسها. النباتات دي ما هياش دنيئه زي ما بعض المفسرين قالوا، هي علشان هي طالعه من الارض والمقابل ليها جاي من السماء، فدي الادنى والتاني اللي هو خير، لكن هي مش دنيئه ابدا. واكبر دليل على كده ان سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام كان بيحب ياكلها جدا، وسيده عائشه كانت بتحب تاكلها. القتة فيها فوائد كتير. من الاخر كده بنقول اللي عايز يخس ياكل قتة، واللي عايز يتخن ياكل قتة. طب ازاي السر بتاع القتة دي؟ في حديث عن السيدة عائشة بتقول ان هي حاولوا يسمنوها كتير، هي كانت رفيعة، يعني انا يعني مش هقول النص الحديث معناه يعني، لم يفلح يعني في انها تسمن الا لما كلت القتة مع الرطب. مين اللي هو الرطب؟ اللي هي البلح اللي بيبقى نازل من على الشجر لسه فريش يعني. اوكي. فانا بقول نصيحة بقى لاي ام عايزة اولادها يتخنوا او يعني يبقى جسمهم قوي او بنيتهم قوية، او اي بنت بتشتكي من النحافه، تاكل القتة مع البلح. تاكلهم ازاي مع بعض؟ ممكن تاكلهم عن طريق يعني اما تعملهم زي فروت سلطات كده، او ان هي تضربهم مع بعض مع شويه لبن، هيبقى مشروب هايل وهيتكامل. ليه؟ لان القتة بتمهد الجسم وفيها بريكورسرز او عناصر بتساعد الانزيم او هرمون النمو اللي موجود في البلح انه يدخل الجسم ويبدا يشتغل. هرمون النمو ده مجرد ما يشتغل الجسم كله هيبدا يحصل له جروث او يحصل له النمو اسرع. ده لاي حد حابب انه يزيد شويه في الوزن. تمام. حضرتك قلتي في استخدام تاني بقى العكس، لو حد حابب يقل شويه في الوزن. طبعا القتة من النباتات اللي بيقولوا عليها بره حطوا كده كاتيجوري جديد سموها النيجاتيف كالوريز فود. يعني ايه النيجاتيف كالوريز؟ يعني اكل والجسم يحرق اكتر من الكالوري اللي موجوده في الاكل ده عشان يهضمه. فطبعا تعتبر رائعه في كده، ان هي لما بتدخل الجسم اولا كميه الكالوريز فيها قليله جدا، بتدي شعور بالشبع هايل جدا، وتحفز الجسم كمان انه يحرق سعرات حراريه. بالظبط، لان علشان الجسم تبدا عمليه الهضم، بيبدا الجسم يفرز او يعني بروديوس او بينتج يعني كميه كالوريز، هو علشان تتم عمليه الهضم التقليديه. اللي هياخده من الجسم بقى من القتة، الجسم هياخده من القتة هيبقى اقل كتير من السعرات اللي الجسم هيبذلها علشان يحرق القتة. نعم. طيب القتة بس هي دي فايدتها؟ لا، القتة فيها فوائد كتيره جدا. القتة فيها فيتامين كي، وفيتامين كي ده مهم جدا لحاجات كتيره، لهشاشه العظام، اوكي، لانه بيدخل في تكوين الكالسيوم، وفيها كمان كالسيوم، فاي ست عندها هشاشه عظام تاكل قتة. اوكي. القتة فيها مجموعه انتي اوكسيدانت هايله مع بعض، فيتامين اي وفيتامين سي وفيتامين دي، الثلاثه مع بعض. القتة لما بتتاكل الانتي اوكسيدانت دي طبعا زي ما احنا اتكلمنا عليها قبل كده، اللي هي مضادات الاكسده، بتعمل ايه بقى؟ انا عايزه المشاهدين لو يعني يجاوبوا علينا، احنا قلناها كذا مره. الانتي اوكسيدانت بترفع جهاز المناعه، يبقى لما هاكل قتة هبقى مطمنه ان جهاز المناعه بتاعي مرفوع. نعم. القتة احنا بنشتكي ان هي قشرتها عليها وبره شويه، وبتبقى صعبه شويه وهي بتتاكل، وبيبقى البذر بتاعها وودي شويه او خشبي شويه.
الحاجات دي جسمي محتاجها، لان الالياف دي مهمه جدا جدا في ان هي بتكنس جهاز المناعه سوري الجهاز الهضمي، وبتنظفه من السليلوز والفايبرز الخشبيه اللي موجوده فيها. اوكي، مش كده وبس، القته معروفه انها بيتقال عليها مبرد. يعني ايه؟ لو حد جوفه حامي عنده التهاب في الجهاز الهضمي، القته اكنك بالظبط عملتي كمادات داخليه للجهاز الهضمي. سبحان الله، سبحان الله. طيب نسال حضرتك سؤال مهم. بعض الناس بتستغنى عن فكره البذر، يعني تقول احط كده على السلطه واقطع على السلطه بس تشيل البذر خالص. حضرتك كنت بتتكلمي على فكره ان البذر نفسه مهم برضه، البذر ما ينفعش نستغنى عنه. بالظبط، البذر فيه امينو اسيد مهم قوي اسمه تريبتوفان. يمكن الناس اللي بيعملوا البادي بيلدينج وبياخدوا الباودرز دي عارفينه، التريبتوفان موجود طبيعي جوه البذر بتاع القته. لو انا مش قادره اكل البذر، اقدر ان انا اخده، لو خاصه لو عندي الولاد اللي في السن اللي عايز يبني العضلات وكده، ممكن اخده واضربه مع اللبن ويقدر يشربه. القته كمان من الحاجات المهمه انها قلويه. احنا برضو اتكلمنا مره قبل كده عن الغذاء القلوي، ان قلنا ان صحه الجسم دايما بتبقى ان انا احافظ عليه في الاتجاه القلوي. فالقته بتخلي البي اتش بتاعت الدم بتاعنا قلويه، فبتقدر انها تطرد السموم الموجوده في الكبد، وبتغسل الدم من السموم. مش كده وبس، القته مضره للبول. اللي بياكل قته هيحس انه يبدا يروح الحمام كتير. هي اصلا فيها كميه ميه كتيره، زائد ان احنا بعد ما بناكلها بنحس ان احنا عايزين نشرب ميه. لما بتضر البول، مش بس بتضر البول، هي فيها عناصر بتحول الرمل او الحصاوي اللي في الكلى، تحولهم لصوره ذائبه، فبيستخدم. يعني بننصح اللي عنده حصوه في الكلى او رمل في الكلى ان ياكل قته، لان دي بتساعد العلاج، ان هي بتغسل الكلى من الحاجات الانسوليبل او الحاجات الغير ذائبه في الميه اللي هي بتكون الحصاوي. فوائد كتير جدا يا دكتور، واستخدامات متعدده كمان ليها يعني. ولسه كمان لو عايز تعرفي كمان استخدامات اكتر او يعني ليها استخدامات توبيكال بقى او ظاهريه كتيره قوي. يعني بره دلوقتي بيعالجوا النمش، واحنا عندنا عارفين النمش والكلف، سواء اللي بيجي من الشمس او بيجي من الوراثه او كده. لا، عايزه اخففه ازاي؟ من قشر القته، باخد قشر القته واضربه مع اللبن وبعمله ماسكات. ويعني يفضل يعني عشان يجيب نتيجه كويسه يبقى مرتين في اليوم، او البنوته اللي حاطه تنام بيه مثلا ليل. رائع جدا في اخفاء كل النمش. ودي مشكله ازليه يمكن مع ناس كتير، فكره ان هم يلاقوا اي حاجه طبيعيه يعني. بالظبط، المشكله تعتبر انتهت بوجود القته. القته كمان بيستخدموا القشر بتاعها ككمادات، يعني كمادات لو الواحد عنده صداع. اكتشفوا لان القته فيه مواد بتعمل يعني بتهدي شويه الاعصاب، فلقوا ان هي برضو المواد دي حتى لو انا عملت توبيكال ابلكيشن للقشر بتاع القته، يعني لقوا ان هي بتعمل ريليف او بتريح الشعور بالصداع. نعم. دايما يا دكتور بنحاول نسال حضرتك على فكره ان احنا لما نتكلم عن نبات او نتكلم عن فاكهه او اي حاجه ممكن نستفيد بيها، هل نقدر نخزنها ولا لا؟ القته من الحاجات اللي ممكن نخزنها؟ لا، القته مش من ممكن انها تتخزن، بس القته ممكن اخللها. ممكن اطبخها زي الكوسه، ممكن اكلها فريش، ممكن سواء في سلطه او اكلها لوحدها. بس يعني من رحمه ربنا ان هو لما لفت نظرنا للقته، القته دي من فصيله عيله كبيره قوي وعريقه في النباتات، اللي هي العائله القرعيه، اللي هي فيها الكندالوب، وهي اللي فيها البطيخ، وهي فيها القرع العسل، وفيها الكوسه، وفيها الخيار. بالظبط. طول السنه لازم هلاقي منتجات هذه العائله، لانها فعلا مفيده جدا. معلش احنا هنعيد مره ثانيه بقى يا دكتور، احنا هنلاقي بدائل ثانيه زي الكنتالوب. حضرتك قلت الكنتالوب. الكنتالوب والخيار والكوسه والبطيخ والقرع، اللي هو يعني نفسي لو في فرصه نلقي عليه الضوء برضه. طب احنا ممكن نتكلم عنه برضو سريعا دلوقتي بدل وقت سريعا. هو سريعا، وانا بقول دلوقتي ليه؟ لان دلوقتي بدأنا نحس بالسقعه، فاول ما بنحس بالسقعه بنلجأ ان احنا نشرب شوربه العدس. فانا بقول نصيحه، يعني يا ريت لما نعمل شوربه العدس نحط فيها قرع العسل. ليه قرع العسل؟ قرع العسل فيه مواد مهمه جدا جدا لكل افراد الاسره. نمسك حد يعني واحد. قرع العسل فيه مواد بتحمي الرجاله اللي بعد سن ال50 من مرض شائع، وهو التضخم الغير خبيث للبروستات. اوكي، فهي بتحميهم من انه يحصل له. بتحمي من
فيها مواد زانسينز بتحمي العضلات بتاعه العين من ان هي يحصل لها التقلص اللي بيعمل ضعف البصر عند كبار السن، فهي بتحميهم من حاجه زي كده. عشان كده نلاقي دلوقتي بره في الجيرياتريك هاوسز او الاماكن اللي هي الدور بتاعه كبار السن، القرع العسل ده صديقهم موجود على طول، موجود في صوره بوريه، موجود في صوره ايس كريم، موجود في صوره بيحطوه في الكيكات، بيحطوه في السوب، في المشروبات وهكذا، لانه ليه فوائد. وبعدين كل الفوائد اللي انا ذكرتها على القته موجوده في قرع العسل. واكتر من كده ان بذر قرع العسل هايل جدا جدا في الكونتنت بتاعته بتاع الامينو اسيدز، الاحماض الامينيه. ودلوقتي موجود حتى لو يعني انا نفسي ده يبقى موجود عندنا، البذر بتاع قرع العسل بيبقى معروض ومتقشر جاهز بحيث الناس تاخده تحطه على المخبوزات بتاعتها، على السلطات بتاعتها، عشان بالظبط. وخاصه النباتيين لما هياخدوه مش هيبقوا حاسين ان هم محتاجين اضافات خارجيه. من الحاجات برضو المهمه اللي عايزين نتكلم عليها في قرع العسل، كميه فيتامين كي اللي موجوده في قرع العسل، وفيتامين اي طبعا عشان هو حتى لونه اصفر، بس نبدا بفيتامين كي. فيتامين كي وجوده الكميه الموجوده فيه في قرع العسل بيخلي البنات اللي بيبقى عندها المغص قبل الدوره الشهريه لو كلوا قرع العسل بيضيع شعور المغص تماما. زائد ان بيقلل كميه الدم لان فيه انتي كواجولانت فاكتور، او بيساعد في تكوين المواد اللي هي اللي بتعمل تخثر في الدم، فبتقلل نزيف الدم. نعم. في وقت اقول كمان ولا اتفضلي. في برضو من الحاجات المهمه قوي الكالسيوم اللي موجود سواء في القته او في قرع العسل عاليه جدا. فالام اللي بتشتكي ان اولادها ما بيحبوش يشربوا اللبن، بقول لها ما تقلقيش، احنا يعني اديهم قرع العسل كبديل. ده بالظبط، دي حاجه مهمه جدا. بالظبط. قرع العسل القشر بتاعه بيستخدم دلوقتي في المراكز الطبيه، او مش الطبيه، سوري، البيوتي سنترز التجميليه، على انه هو بيعمل حاجتين. اولا بيشد، لان هو فيه ماده قابضه فبيشد البشره فبيضيع الترهلات، اوكي. زائد ان هو في ماده بتعمل اندكشن، او يعني بتحفز تكوين الهيالورونيك اسيد اللي هو او سوري الكولاجين، اللي هو اللي بيدي الحجم او الفوليوم بتاع الخدود عندنا. نعم. فهو بيزودها. فعشان كده بدأوا يستخدموه بره في يعني كعلاجين في حاجات او تجميلين في حاجات كتيره جميله جدا. جميل جدا. دكتور، كمان يعني حابين ان احنا نغير ثقافه الناس تجاه فكره القته والقرع. يعني مش كل الناس بتجيبهم رغم ان هم سعرهم مش غالي. يعني القته بتكون موجوده بكميات كبيره، وفي الموسم زي ما حضرتك قلتي دلوقتي بيكون سعرها معقول، بس الناس كلها تتجه اكتر للخيار وللحاجات اللي احنا متعودين عليها في السلطه. محتاجين نغير الثقافه دي بشكل كبير. هو مش نغيرها بمعنى نغيرها، هو انا عايزه اقول للناس حاجه. حد يعني فيكو شاف قته عليها فطريات او عليها بكتيريا او بايظه؟ لا. بتشوف الخيار كده يبقى القته فيها ميزه اعلى من الخيار، فيها انتي بكتيريال وفيها انتي فيرال، حاجات مضاده للبكتيريا والفيروسات. انا عايزه اقول لك ان القته في بعض الدول بتعالج الدوده الشريطيه عن طريق اكل القته، لان فيها مواد بتقتل كل الميكروبات المعويه، الايكولاي وكل الميكروبات المعويه. نعم. فيعني طالما القته مش موجوده ماشي هاكل الخيار. هو في بعض فوائد القته ولكن يمكن اقل درجه، ولكن القته موجوده يبقى يعني هو وجودها في الوقت ده بيبقى ليه حكمه. سبحان الله. يعني حتى الكام نبات اللي ذكروا في الايه 61 كلهم بيتواجدوا مع بعض في وقت واحد، اللي هو في فصل الصيف. نعم. لو خدنا منهم احنا نلاقي ممكن ناخد منهم 5 نعمل منهم شوربه عدس. الايه فيها العدس والثوم والبصل والفول والقساء. احنا ناخد من بقيه الفصيله القساء اللي هو القرع العسل، خدنا ال5 مع بعض عملنا بيهم شوربه عدس. يعني كل الفوائد هديه للجهاز المناعي وللكبد وللكلى وللدم. يعني وداخلين على الشتاء وبنبقى محتاجين طول الوقت ان احنا يعني نقدم شوربه العدس كتير. بالظبط. ان شاء الله الناس كلها تقدر انها تستفيد كتير من المعلومات اللي حضرتك قلتيها. انا اخر حاجه بس عايزه اقولها، كنت حضرتك علقتي على ان احنا
احنا نخزنها ازاي. قرع العسل سهل قوي انه يتخزن، وقيمته الغذائيه ما بتقلش خالص على انه لما بيتخزن. وكمان من الجميل منه انه ممكن يفضل فريش، وعشان هو برضو فيه انتي بكتيريا او مضادات للميكروبات يعني، او مضادات حيويه طبيعيه. فبقدر ان انا بقول قرع العسل ما بجيبه وبقطعه بقدر اشيله في الثلاجه يعني اسبوعين 3 ما بيجرالوش اي حاجه. يعني عايزه اشيله فتره اطول من كده بقطعه بشيله في اكياس في الفريزر واستخدمه في اي وقت، بيبقى متاح وبيبقى سهل جدا في الاستخدام. من الحاجات اللي ممكن نستفيد من تخزينها بشكل كبير. بالظبط كده. تمام دكتور اماني، ان شاء الله كمان احنا الحلقه الجايه والاسبوع الجاي باذن الله لو لينا عمر هنتكلم مع حضرتك عن فكره الاطعمه او المواد الغذائيه اللي ممكن نقدمها لاولادنا، علشان فكره ان كل الناس تشتكي من عدم التركيز، النسيان السريع، زي ممكن احنا نحاول نقدم وصفات طبيعيه ونركز على بعض الاكلات اللي ممكن نعملها في البيت، ودي هتكون ان شاء الله حاجه مهمه بشكل كبير ان شاء الله. نورتينا يا دكتور، ودايما بنتشرف بوجود حضرتك معانا. دكتوره اماني شريف، استاذ بكليه صيدله جامعه الازهر. النهارده كنا بنتكلم مع حضراتكم عن القته واستخداماتها المختلفه وفوائدها الكتير، وباذن الله كمان الاسبوع الجاي نفتح معاكم ملف مهم وفكره بعض الاطعمه الغذائيه اللي ممكن نقدمها علشان تساعد الاولاد على التركيز اكتر، والنسيان دي محتاجينها كلنا بقى كبار وصغيرين. ازاي نركز على ان احنا نقدم دايما وجبات متكامله ونستفيد من كل حاجه موجوده في الطبيعه. ودي كانت فقره باك تو نيتشر. بشكركم على حسن متابعه الفقره دي، وخليكم معانا بعد الفاصل ثانيه هتكون معاكم وفقره جديده من فقراتنا.